حاجه نفسي فيها قبل ما نسمع الاستاذه سميحه. بس يا مجدي، الجيل الجديد بسنت، ايه بقى الليله دي؟ ليله احنا دلوقتي في ليله فيها 3 اجيال قبل جيلكم، انت اعلاميه وخريجه اعلام ودارسه ومالكيش دعوه بابوكي خالد شبانه. ايه اللي بيحصل ده؟ وايه الراجل اللي اسمه حسن حامد ده اللي عمل كل الحاجات دي وبابا بيقول وكذا وكذا؟ ايه الليله دي؟ خلي بالك انا بعمل الصالون عشانكم. اتفضلي. مساء الخير عليكم جميعا. انا بسنت بنت استاذ خالد شبانه. بالمناسبه انا مواليد 98 برضو، تمام. وكنت بغير قوي من جمله بابا على طول بيقولها لي، ان المتخصصه دي بنتي. فعايز اقول له لا، انا بنتك الاول، المتخصصه دي الثانيه. انت مواليد كام؟ 98. كام 98؟ شهر 2. يبقى قبلنا ب3 شهور. كان في على طول سؤال بيراودني دايما وعرفت اجابته النهارده، ان ليه والدي خالد شبانه على طول سيرته كويسه قوي كده. يعني انا لما بشوف حضرتك يا استاذ حسن وبشوف كلام الناس عنك برجع، انا زمني صغير قوي 27 سنه، فبرجع الاقي ان الناس كلها بتتكلم عن والدي زي ما كانوا بيتكلموا عن حضرتك النهارده وزمان وقبل كده السيره. ففهمت ليه النهارده، عشان والدي شارب كل القيم والمبادئ من حضرتك وورثها لي كمان. يعني هو اداها لي فكره ان هو يحكي لي عن اول حفله بابا يعملها والدعم اللي لقاه، اول برنامج اسهر معانا، افطر، اي حاجه معانا. اي معانا بابا موجود فيه. حتى بعد لما خرج من مش خرج، بعد لما اشتغل حاجات تانية غير المتخصصه، كان دريم وسهرة الشريعي، حاجات كتيره قوي والدي اشتغلها. فهمت يعني ايه القيم والمبادئ من حضرتك ومن كل القصص اللي والدي كان بيحكيها. فانا كجيل جديد، مش قوي برضو، انا يعني داخله على 30. كجيل جديد نفسي نرجع بالزمن ونربي القيم والمبادئ اللي انا والدي ربها لي واللي حضرتك ربيتها للجيل الجميل ده كله، ونعلمه تاني من اول وجديد في القنوات الحاليه او بره القنوات او في الجامعات او عشان لولا والدي ولولا حضرتك انا مش هبقى قاعده هنا وبتكلم بالطريقه دي. بس